هل تعاني من الشخير الذي يزعج من حولك ويحرمك أنت من نوم عميق؟ هل جربت الكثير من الحلول دون نتيجة؟ الشخير ليس مجرد صوت مزعج، بل هو علامة على انسداد جزئي في مجرى الهواء أثناء النوم، وقد يرتبط بمشاكل صحية مثل انقطاع النفس النومي. لكن الخبر السار أن العديد من حالات الشخير يمكن تحسينها بطرق طبيعية. وفي نهاية هذا الفيديو سأكشف لك عن خلطة سرية مدعومة بدراسات علمية عربية تساعدك في تخفيف الشخير من خلال تقليل الالتهابات وفتح المجرى التنفسي. لذلك اخترنا لكم عرض المكونات وطريقة التحضير مكتوبة لتكون مرجعكم الآمن الذي تعودون إليه في أي وقت. اقرأوها بتركيز، فهي خلاصة التجربة، وسأعود إليكم بعدها بكلمة مهمة. قد وصلنا إلى نهاية رحلتنا اليوم. تذكر أن هذه الخلطة هي مساعد طبيعي على الطريق، لكن الطريق نفسه يبدأ بمعرفة السبب الحقيقي للشخيرة. الوعد الذي وعدتكم به في البداية، هذه الخلطة المدعومة بالعلم هي هديتك الأولى نحو ليلة هادئة، لكن الهدية الأكبر هي وعيك بصحتك وحرصك على استشارة الطبيب المختص. شارك هذا الفيديو مع كل من يحتاجه، واكتب في التعليقات تجربتك إذا جربت هذه الخلطة. لا تنسى زر الاشتراك والجرس ليصلك كل جديد من كنوز الأعشاب والطب البديل. نلتقي في فيديو قادم بمزيد من الصحة والعافية. سلامتك أغلى ونوم هانئ للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.